إيران إيجار. فكر حالك كتير هاي عامل النظافة يا أنظف العمال، بالأصل سارق وقاتل ووظيفته الاحتيال. أنا إيرن الأسطورة، تفكر أبدا تحداني، مش شايف نفسك ما توصل حتى لدرجة هدائي. تخليني أتحول، ترى أنا مو مثل زيد، أقدر عليك بسهولة وعلى البارد أقدر أن أنهي. لا يمكن أن توقفني، أنا ملك الأسواق، حرية عندي مليون يعني تستطيع الفرار. أنت عندي كالعبيد لأنك فرد الأكرامات، لا تفكر أنك تقاوم وأنت بالأصل الجبان. لا تخيل أنك تفوز ضد هذه كلها أوهام، أنت وقائدك إيروين أدسكم تحت الأقدام. بس تحول المهاجم الغضب عندي كالكابوس، وقتها هات الموت الضربة أي عندك أكبر منحوس. أنا محطم الرؤوس، أقطعك لصغر أشلاء، ما أدري فيك شيء والكلاب تاكل الأحشاء. أوي أوي ماتي، لا تنسى أنا اليوم اللي رميتك بحدائي، كنت تنقدر وأوسخ من الميائي. أدمر كل أعداء، هذا هو من منوال، ما كل عدو جاء وحايط أنصحها مثل أطفال. ترى أنا أمسح فيك كل هذا الغبار، وأنظفك من كل هذا الدل والعار. أنا ليفاي العظيم عندي أضخم الجمهور، أنت عليك الفان ما يخسر ويكتب وأيد منشور. يا إيرن أنت أبن كاية في كل التاريخ، لا تقلي تعدل وصار زعيم وأسطورة. حتى لو أنه يوصل كوكب المريخ، أبقى دوما أحب ألعب فيك مثل كنك الكورة. تم أنت مغرور وعندك كثير الطموح، لو واجهتني معاها أدرك في قلبك جروح.